السلام عليكم. معانا النهارده موبايل سامسونج جالاكسي اي 12. هنفتح النهارده العلبة بتاعته وهنعرف ايه اللي فيه. هو الموبايل ده تم اصداره في نوفمبر 2020. يعتبر من الفئات المتوسطة. طبعا بيدعم من الشبكة ال 2G لغاية الشبكة ال 4G. والشبكة بتاعته شبكة متوسطة كويسة، مفيش اي مشكلة فيها يعني. بيجي الموبايل بثلاث الوان، اسود وازرق وابيض، طبعا زي اللي معانا ده النهارده في البوكس اللي هو اللون الازرق. الشاشه بتاعته شاشه اي بي اس 6.5 بوصه، بابعاد 720 في 1600. بيجي باربع كاميرات، زي ما احنا شايفين كده الموبايل. في الكاميرا الاولى 48 ميجا بكسل، والتانية 5 ميجا بكسل، والتالتة بتيجي بنوع ماكرو 2 ميجا بكسل، وفي كاميرا العزل 2 ميجا بكسل برضو. بيصور فيديو اتش دي وفول اتش دي، يعني بابعاد 720 وابعاد 1080. في طبعا خاصيه البانوراما والاتش دي ار. بيجي طبعا بفلاش ليد. الكاميرا الاماميه بتيجي بكاميرا 8 ميجا بكسل. وهنيجي للمعالج، بيجي بمعالج هيليو بي 35 ثماني النواة. عندنا الرامات بتيجي 4 جيجا. الذاكرة الداخلية للموبايل بيجي باتنين فيرجن، بيجي ب 128 جيجا و 64 جيجا. البصمة بتاعته بصمة في ناحية اليمين، اللي هو زرار الباور، هو زرار باور وبصمة في نفس الوقت. في طبعا البصمه بتاعته سريعه جدا وكويسه، من البصمات اللي تجربتها كانت حلوه قوي معايا يعني. بيجي باندرويد 10. طبعا بيجي بشاحن بوصله تايب سي للشحن، وبيجي بسماعات. السماعات الخارجيه سماعه واحده مونو، مش سماعتين. الموبايل مسكته كويسة، الصوت بتاعه متوسط. بيجي كمان بمدخل 3.5 ملي اللي هو بيدعم السماعة. والعلبة زي ما احنا قلنا فيها سماعات. دي كانت فتح سريع كده لصندوق الموبايل سامسونج جالاكسي اي 12. يا رب الفيديو يكون عجبكم، فيديو سريع. ما تنسوش بقى السبسكرايب واللايك، واشوفكم بخير في فيديو تاني ان شاء الله. شكرا.